السلام عليكم ويا هلا فيكم. وصفتي اليوم واحدة من الأكلات الشتوية اللي أحب أسويها دائما في الشتاء مع التغيير في بعض مكونات الوصفة أو في تكنيكات إعدادها. الوصفة هي مرق اللحم أو الدجاج بالخضار والعدس الأسمر. المقادير اللي نحتاجها راح أتركها لكم في صندوق الوصف بالتفصيل. استخدمت دجاجة بوزن 1000 جرام وقطعتها من المفاصل لأجزاء كبيرة زي ما تشوفوا، وممكن تتركوا الجلد، ممكن تشيلوه حسب رغبتكم، وبعدها تتغسل وتتنظف وتتصفى من الماء بشكل جيد. المكون الثاني هو العدس الأسمر، غسلته وصفيته ونقعته في ماء حار لمدة نصف ساعة، وبعدها راح أصفيه وأتركه على جنب لحد ما يجي وقت الاستخدام. نبدأ إعداد الوصفة بوضع زيت الزيتون أو السمن في قدر على نار متوسطة، ولما يسخن نضيف له قطع الدجاج وتكون جهة الجلد باتجاه الأسفل أو لتحت. وهذا التكنيك بيعطي الدجاج صدمة ويقفل مسامات النسيج اللحم، بالتالي قطع الدجاج بتكون محتفظة بعصارتها. طبعا أنا ما راح أقلبها إلا لما تاخذ تشويحة ويتغير لونها بشكل خفيف مثل ما تشوفوا. نقلب كل القطع على الجهة الثانية ونتركها لحد ما تاخذ نفس التشويحة بشكل خفيف. بعدها راح أضيف البهارات الصحيحة، وهي برضو كمان تركتها لكم مع المقادير في صندوق الوصف، وأحرك بهذا الشكل لحد ما تظهر عندي رائحة البهارات، وأتركها على نار هادية. وفي هذه الأثناء بجهز البصل، ممكن أجهزه مسبقا إذا حبيته. راح أقطعه لمكعبات صغيرة تقريبا بحجم 1 سنتي، أو ممكن تقطعوه جوانح على حسب رغبتكم. بالنسبة للثوم أنا ما راح أقطعه ولا أفرمه، هو بس مجرد أضغط عليه بنصل السكين وتتحرر معاي القشرة. راح أشيلها وأتخلص من القاعدة وأتركه بنفس الحجم زي ما هو. أنا عندي هنا تقريبا 7 فصوص ثوم، ممكن تستخدموا أقل إذا ما حبيتوا النكهة. طبعا نكهة الثوم راح تكون أخف باستخدام هذا التكنيك. أنا هنا رجعت للدجاج وراح أضيف البصل بعد ما قطعته، أضيف الثوم كمان وأقلبهم لحد ما يذبلوا. طبعا التقليبة هذه ممكن تاخذ من 2 إلى 3 دقائق بالكثير. نتركهم على النار ونبدأ بتجهيز الخضروات. أنا عندي هنا بطاطس وجزر وكوسة وفلفل بارد، ممكن تغيروا في نوعية الخضروات حسب مزاجكم ورغبتكم. قشرت البطاطس وقطعتها بالنص إلى هذا الحجم. طبعا حجم الخضار بيكون كبير ويكون متقارب في نفس الوقت حتى تستوي كلها بنفس الدرجة. إذا كانت حبات البطاطس حجمها كبير نقطعها بنفس الحجم لأكثر من جزء عادي، يعني مش شرط من المنتصف. ونقطع الجزر كمان هنا تقريبا لأجزاء كبيرة متقاربة مع أجزاء البطاطس. بالنسبة للكوسة ما راح أقشرها، ولكن في تكنيك باستخدام قشارة الخضروات وباستخدام هذا الجزء المنشاري راح أسوي فيها خطوط بتمرير القشارة بشكل مائل على القشرة، بتعمل فيها هذه الخطوط وبتعطيها شكل أجمل مع الاحتفاظ بالقشرة لفوائدها. كررت الخطوة مع بقية حبات الكوسة وراح أقطعها بنفس أحجام البطاطس والجزر. كل هذه الخطوات لتقطيع الخضروات ما أخذت مني 3 دقائق بالكثير، لكن إذا خفتوا أنكم تطولوا فيها ممكن تسووها مسبقا. نضيف الخضروات كلها بنفس الوقت للدجاج
ونقلبهم لحد ما ياخذوا تشويحة خفيفة. في تكنيك ثاني في هذه الوصفة، إنه ممكن تشوح الخضروات في مقلاة منفصلة مع شوية زيت زيتون أو سمن لحد ما تاخذ لون خفيف، ونضيفها للدجاج بعد إضافة المرق في آخر تقريبا ربع ساعة من مرحلة الطبخ. بعد ما قلبت الخضروات راح أضيف البهارات المطحونة، وبرضو راح أتركها لكم مع المقادير في صندوق الوصف، وراح أقلب لحد ما تتشوح كل هذه المكونات مع بعض وتتمازج نكهاتها بشكل جيد قبل ما أضيف الماء. هذه الخطوة مهمة جدا عشان نحصل في النهاية على مرق لذيذ وبنكهة مميزة. أنا هنا بعد مرور 5 دقائق تقريبا أضفت الماء المغلي لحد ما يغطي المكونات كلها بالقدر بشكل كامل، وراح أحرك لتوزيعها في القدر بشكل متساوي. في نفس المرحلة راح أضيف العدس الأسمر معاهم، وأضيف الملح كمان، اللي أنا استخدمت الملح الخشن، ونحرك لتوزيع المكونات وبنفس الوقت حتى يذوب الملح. طبعا إذابة الملح خطوة مهمة، وإضافته بعد إضافة الماء المغلي في قدور السيراميك وقدور الجرانيت خطوة مهمة أيضا حتى ما تتخدش معانا لو أضفناه في البداية. نضيف الفلفل الحار ونغطي لمدة 10 دقايق، وبعد 10 دقايق نفتح بيكون هذا شكل المرق معانا. في آخر خطوة ولتعزيز النكهات في المرق راح أضيف نصف حبة من الفلفل الرومي البارد، راح أقطعها لأجزاء بحجم 2 سنتي تقريبا، وممكن لو كانت حبة الفلفل صغيرة تستخدموها كلها كاملة. أنا بس لأنه حبتها كبيرة استخدمت نصفها فقط. نضيف الفلفل البارد للمرق ونحرك لتوزيعه مع بقية المكونات، ونغطي لمدة 10 دقائق أخرى، وحيكون المرق والخضار والدجاج كلها مستوية معانا بشكل كامل وجاهزة للتقديم. وهذه هي النتيجة النهائية لوصفتنا اليوم. برأيي الشخصي ما محتاجة معاها أي أطباق جانبية لأنها متكاملة بالعناصر الغذائية من جميع النواحي، لكن إذا حبيتوا تقدموا معاها رز أبيض أو خبز عليكم بالعافية. أتمنى تجربوها وتكتبوا لي رأيكم بالتعليقات. وما أنسى في نهاية هذا الفيديو أشكر كل من تفاعلت معايا في الفيديو السابق لما طلعت بصوتي في القناة وفاجأتكم لأول مرة. شكرا جدا، انبسطت تعليقاتكم مرة. بالنسبة للبنات اللي مترددين في الظهور بصوتهم في القناة، أنصحكم ما تترددوا، لأنه بعد شغل سنة كاملة اكتشفت أنه الصوت مهم جدا، لذلك اقتنعت وطلعت بصوتي. الصوت مهم جدا في نشر القناة، في نشر الفيديوهات، في زيادة التفاعل، وأنه قنواتكم تكبر بشكل أسرع وفي وقت أقل بإذن الله. أتمنى لكم من كل قلبي التوفيق، وأشوفكم إن شاء الله في الفيديو القادم.